ou 2x. Encadrez. لا t ما بين t x ou 2x. Donc غنعملها au carré. ما بين x au carré و 4x au carré. او غنعمل الموان. عرفتيني نعمل الموان، ولكن حاول تعمل الموان وتعمل الاكسبونونسيال باش ما تعذبش في دقه واحده. المهم نعمل الموان بعدا. يلا نعمل الموان ديال موان تي او كاري. موان تي او كاري لكن غيتقلبوا. طريقه ذكيه مزيان. دابا غنعملوا لهم الاكسبونونسيال. موان تي او كاري غيجيني صغار من اكسبونونسيال ديال موان اكس او كاري، وغيجيني كبار من اكسبونونسيال ديال موان 4 اكس او كاري. بلا ما تكتب دابا غيجيني اكسبونونسيال ديال لا صافي فهمتك. هذيك اكسبونونسيال ديال موان تي او كاري صغيره على الاكسبونونسيال ديال موان اكس او كاري. مزيان. alors exponentielle moins x au carré. دابا حنا ديك الاكسبونونسيال ديال موان 4 اكس او كاري حنا عندنا كبير من الزيرو، دونك صافي غتجينا هادي تماك اكبر من اكبر. في الاول طبعا كنا مشينا بلينيك يعني انفيريور او ايغال. انفيريور المهم تخيلوها انفيريور او ايغال، يعني غتجيني اكسبونونسيال ديال موان تي او كاري ما بين الزيرو والاكسبونونسيال ديال موان اكس او كاري. ايا نسقسيك واحد الحاجه. طبعا دابا عملنا تي ابارتيان الاكس ل 2 اكس حيت كان خصنا نحسبوا الانتغرال في ديك لي بورن ياك. صافي واخا شكرا. حيت دابا تي خدامين به من البورن من اكس حتى 2 اكس. 2 اكس صافي شكرا. كاين حتى مشكل. كنسى الميكرو جديد. دونك هادي حنا جبرناها. اذا ملي ها هي هنايا. اذا شنو غنعملوا لها؟ غنعملوا لها الانتغرال من x ل 2x. دابخي البوزيتيفيتي غنعملوا الانتغرال. غنشال ديك الانتغرال. كنظن بلي امس فين ما تعذب راسك كنظن صافي اصلا تسمى مكتوبه. حنا كخصنا غير من الاول فين وصل. دونك عندك الانتغرال من x ل 2x ديال اكسبونونسيال موان تي او كاري اكبر من او يساوي الانتغرال ديال 0 0 والانتغرال ديال x ل 2x ديال اكسبونونسيال موان x او تي. دابا حنايا عندنا هاد الاكسبونونسيال ديال موان x او كاري راه كونستانت دوفون تي، يبقى نقدروا نخرجوه. الوغ ديك الانتغرال ديال واحد غيجيني هو الاكس. الوغ غيكون عندي تماك الاكس اكسبونونسيال موان اكس او كاري غتكون عندي عاوتاني من جهه اخرى زيرو. الوغ ليميت لورسكو اكس tend vers l'infini ديال اكس اكسبونونسيال ديال موان اكس او كاري il va tendre vers زيرو. دونك ديك اف دو اكس راه ما بين الزيرو والزيرو. بمعنى دابخي التيوريم دو جوندارم ليميت ديال اكس لورسكو اكس tend vers l'infini ديال اف دو اكس غيكون هو الزيرو. امندرا مزيان. دوزون الكاستيون 5. D'accord. إذا دوزون لا كاستيون 5.
دي هي هادي واش دي تي ولا دي إكس؟ هادي إكس هادي تي. لا دابا تما كديك اكسبونونسيال ديال موان اكس او كاري و دي تي ديك الاكسبونونسيال ديال موان اكس او كاري راها ne dépend pas de t. هادي زيرو صافي. غتخرج وديك الساعه غتجيني غير الانتيغرال دو 1 اللي غتبقى لي تماك اكس 2x moins x يوا x. اذا دوزون لا كيسيون سامبل. Calculer le développement limité de f en 0 à l'ordre 3 et dessiner la couche la courbe de f. صح التسمية الأشياء هذه غير صبروا معايا. ها هي دابا حنايا عندنا هاد اف عندنا اي دو كلاس سي لانفيني حيتاش اصلا عندي هاد اكسبونونسيال موان تي او كاري لي كونتينيو دونك معناها كونتينيو دونك حتى بحال تقول ماشي بريميتيف الصراحه ولكن المهم حتى هي هادي غتكون كونتينيو ماشي بريميتيف نقولكم باي ذا واي شكون هما لي فونكسيون اللي هما دو كلاس لانفيني من غير اكسبونونسيال؟ الكوس سين كلاس لا بولينو بوينو واخا كيتانيولا يعني كنحسبو حتى ديك زيرو راه كيدغيبا وكتبقى زيرو ياك. حيت الزيرو ديريفي ديال ثلاثة الديريفي ديالو هو زيرو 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 كونتينيو. ودابا حاليا هادو اللي نفكراهم. اوكي انا صافي كنزيد نفتش عليها على هاد الكلاس لانفيني صراحه مزيان الانسان يكون عارفهم باش يبقاو عندنا اصلا. قلنا اف دو كلاس سي لانفيني صراحه بما ان غتكون بارتي ديال كو سي ام راه داكشي يقدر يكون بحال داكشي ديال الكونكور يعني ماشي بالضروره شي حاجه كاينين في التادي ولكن شي حاجه تيكون مسيبين هنا وهنا وهنا يعني ايوا كنت بوصل حاجه واخا اللي ما كنسموش بهم عاده ولكن خصنا نحاول نحيطوا بكلشي. الثقافه العامه خصنا نردوها البال. ديالنا طبعا. المهم on a f est de classe C l'infini alors on peut appliquer le développement limité ديال troisième ordre في الزيرو. دابا حنا كنعرفوا على الديفلوبمون ليميتي عندي f de x égale f de 0 plus f prime ديال 0 في x plus 1 demi f second ديال 0 في x au carré. حنا ماشيين طبعا حنا كل مره كنعملو ديك sur n factoriel sur factoriel de n. المهم دابا هنايا عندي f de x moins f de 0 المهم غير ديك moins f de 0 منها في الجهه هذيك كيساوي f prime de 0 fois x. المهم يعني اصلا كاين تجاوب طبعا بيناتها وبين ديك تايلور حيتاش كنعملو x moins 0 حنا اصلا الهدف ديالنا البوان هو 0. المهم بلس 1 demi f second. دابا حنايا حسبنا الاف دو 0 حسبنا عندنا الاف بريم ديال x يعني نقدروا نعوضوا فيها نقدروا نحسبوا اف سكوند ديال x ونعوضوا فيها الزيرو حتى نوصلوا لديك 3 ديك اف بريفي ديال 3. غير واحد الحاجه ما عرفتش واش تتفق معايا ولا لا هنايا خصها تكون بلس 1 sur 27 واحد على 27 ديال اف اس 3 حيت 3 فاكتوريال. حنا كان 3 فاكتوريال هي 3 في 2 3 في 2 في 1 صافي الله يبارك فيك شكرا. انا دابا عاد ما نفعت والله لك الشكر.
بلاتي غير واحد دقيقة معايا.